عمي ما بيها ادرس. تعال تعال ولك، جبت ملازمك، يلا تعال ادرس. اخ طاحت اسلامية، استغفر يلا يلا الله. تعال اكل جيز. احترق ولك، شلون تطيح الاسلامية؟ كافر انت. يلا يلا تعال تعالوا تعالوا. تابعت مسلسل جديد بس ما نطول، يعني حلقة لو اثنين لو 10. بس قل لي شو وقت تدرس؟ صار لك 4 سنوات بالسادس. اوه يلا يلا مو مشكلة، خلينا نلعب بوبجي. وصلت طلبيتي. وين هذا؟ وين هذا؟ لك اسبوع تانيك وينك؟ ولكم جبت لكم شيء نهاية العالم، يعني واحد عراق، يعني الاصيل، يعني جمباز. انا جبت لكم حرف G. شنو هاي G glass؟ ولك هاي بس G يا glass. عمي هاي لكسه. عمي يا لكسه، شنو استهتار هذا؟ Hello, I'm Alexa. I'm from America. طاق موزيك. Sorry, I don't understand what you say, but I'm here for help you. هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ جلط علينا هذا. شنو هي ميو؟ شعد؟ You look hungry. I'm going to cook for you. تفضلوا رحم الله والديكم. Come come. Hi. شغلوا لي باب الحارة، باب الحارة. I'm going to clean. ولك شنو هاي الريال؟ شو تسوى باللعبة لا لا؟ لك الدوري محسوم البرشلوني. عمي شنو مين هاي يلعبون وياهم؟ I'm done. What you need? اريد كاكاو وزلابة وعرموط. خرب القوات، شنو هاي مداريكم؟ بعد رحمة لامك. ولكم كافي قنادر، ما تحسون صار لكم اسبوعين قاعدين هنا تتأمرون عليه. ولك ابو دارة وانت عراقي طلع. تصير شوي منا خلينا نباوع. بس انطي نفسك شوي استراحة، اطلع العب رياضة، اطلع هاي. ولك مبابي هاي تضيع.